قناة يوتيوب، ورجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم يا اساطير رح يكون حاخذكم جولة بسوق الحيوانات بدمشق. بس قبل ما بلش فيديو اتمنى من كل انه ينزل يشترك بالقناة، يحط لايك ويفعل زر الجرس لكل كل جديد. بس خلونا نروح على الرحلة تبعنا. السلام عليكم. مثل مو شايفين يا الاساطير، هذا كان الفيديو. مو شايفين هذا السوق صاير بشارع الثورة تقريبا. ايه بشارع الثورة بيقعد تقريبا كل انواع الحيوانات، شو ما بدكم بتلاقوا. بس يعني اسعارهم شوي غالية. كنت حابب اسألكم عن الاسعار بس ما صح لي. وبس يا الاساطير، اذا بدكم يعني اعمل اي جولة باي قرنة تانية، وان شاء الله تكونوا حبيتوا لهذا الفيديو. بعرف انه قصير بس هو يعني سوق صغير، يعني مو كبير سوق كبير، سوق صغير. وبس يا اسطى، بتمنى من الكل انه ينزل يشترك بالقناة ويحط لايك ويفعل زر الجرس لكل جديد. وبس مثل شايفين هون انا هي شارع الثورة، هذا جسر شارع الثورة، وهاي هنيك جسر فيكتوريا. وهلا يا الاساطير شو عم تستنوا؟ انزلوا اشتركوا بالقناة، حطوا لايك، وبس استنوني بفيديو جديد ان شاء الله تعالى.